ال6000 دولار جايين. المسألة مسألة وقت مش أكتر. يا صبورة الحقينا، هم بيقولوا الذهب رايح ل6000 دولار بجد؟ نلحق نشتري ولا نستنى؟ رسونا على بره. افتح عينك يا عم جمال، عشان تفهم الذهب في مصر لازم تبص على مضيق هرمز. حرب الطاقة مولعة هناك، أكبر ممر طاقة في العالم بيمر من خلاله 20% من تجارة الطاقة، ولو اتقفل اقتصاد العالم هيتعرض لخسائر كبيرة وهيأثر على الذهب. طيب وأمريكا وإيران بيقولوا في مفاوضات، ليه الجولة الأولى فشلت؟ هم بيهزروا؟ طبيعي تفشل يا عم جمال، بقالهم 50 سنة بيصفوا حسابات، دي عداوة أجيال، فأكيد مش من أول جولة هتنجح. بس الأهم إن الهدنة لسه مستمرة، وفي جولة جديدة الساعات الجاية الكل مستنيها وخايف منها، والمفاوضات هتبين الفترة الجاية رايحة على فين. مش راكبة في دماغي، بيقولوا أمريكا محاصرة، المضيق والأسواق مريحة، النفط واقف مكانه ليه؟ لانه حصار على حصار، لان ايران من اول الحرب عامله حصار على هرمز، فلما امريكا قررت الحصار ده فمش فارقه كتير، وامريكا كمان بعيد عن السواحل الايرانيه، ولأن العالم كله عارف إن إيران بتعرف تنقل النفط بطرق سرية من خلال ناقلة الظل. أسطول إيراني بيتحرك في الضلمة وبيوصل للصين. عملوا اقتصاد موازي سنين، لا فرق معاهم عقوبات ولا امريكا، وده اللي مهدي اسعار النفط رغم الحصار العسكري الامريكي طول. طب انا فهمت ان انا في مرحله ترقب، والذهب دلوقتي عند سعر تقريبا 4750 دولار. طب اعرف منين ان سعر الذهب يوصل 5500 دولار؟ لو المفاوضات نجحت الذهب هيرتفع لأسعار كبيرة، أما إذا فشلت ورجعنا لضرب النار الذهب هينزل والسيولة تجري للدولار والنفط هيرتفع. من الآخر، الوقت ده وقت شراء ولا ننتظر شهر 4 الرؤية توضح؟ بص يا عم جمال يا جميل، في جولة أخرى للمفاوضات وممكن الهدنة تستمر، استغل الهدوء ووزع فلوسك، معاك 1000 اشتري بجزء دلوقتي واستنى الرؤية في شهر 4. دي نصيحة لحفظ قيمة فلوسك مش للمضاربة، وإذا استمرت الحرب هيحصل نزول للذهب، والذهب بيحب الصبر.